مع اقتراب فصل الصيف ودرجات الحرارة اللي زادت في كل العالم بيزيد اشتياقك للمية والبحر، وبيبقى نفسك تطري على قلبك ونفسيتك برحلة حلوة في مدينة ساحلية عشان ترجع تاني لحياتك وشغلك مليان طاقة وأمل. ولكن الشواطئ الجميلة دي ممكن تخدعك بالمية الصافية أو برمالها النظيفة جدا والمريحة للعين. في الحلقة دي هنوريك أخطر 10 شواطئ في العالم، بس قبل ما نبدأ لو لسه مشتركتش على القناة اشترك وفعل الجرس عشان تجيلك فيديوهاتنا دايما. شاطئ الغروب في سانت مارتين، على الرغم من الإقبال الكبير على الشاطئ سانت مارتين إلا أن الزيادة دي مش بسبب جمال الشاطئ وبحره فقط، ولكن بسبب قرب الشاطئ من مطار سانت مارتين، واللي بيدي زوار الشاطئ تجربة غير مسبوقة في مراقبة الطيارات وهي بتعمل هبوط في المطار، واللي بيكون بينهم وبين الطيارة وهي بتهبط شوية أمتار. لحد هنا ومفيش أي مشكلة، ولكن الخطر في المحركات النفاثة للطيارة وهي بتهبط، إنها ممكن تأثر على زوار الشاطئ بسبب قوتها وبتؤدي لإصابات وأحيانا لوفيات. وعلى قد التحذيرات اللي بتنبه عليها إدارة الشاطئ باتخاذ الحذر من الطيارات، إلا إن الناس بتتجاهل التحذيرات والخطر من أجل المنظر العجيب لهبوط الطيارات. ده كمان في ناس بتيجي مخصوص وتدفع تذكرة لدخول الشاطئ من أجل بس تصوير هبوط الطيارات عن قرب. الصورة دي هي وصف الرسام على واحدة من أخطر الشواطئ في البرازيل، واللي كان شكله زي الصورة كده بالظبط من مئات السنين. ولكن دلوقتي المنظر ده اتحسن كتير، بس الخطر لسه موجود، لأن زي ما موجود في الصورة كده في حفرة بتمتد لمئات الأمتار تحت المية، اللي لو ما خدتش بالك ممكن تغرق لعمق غويط جدا وهتتعرض لضغط أكتر من اللي الجسم ممكن يستحمله. الشاطئ مصنف للأشخاص المجانين بالمغامرة واللي ممكن يضحوا بحياتهم من أجل لحظة يرتفع فيها أدرينالين جسمهم من الإثارة. الشاطئ مليان بالكثير من المناظر الجميلة والنشاطات اللي تخليها أجازة حلوة، إلا وإن الشاطئ لديه سمعة وحشة جدا في قوة سحب المية لزوار الشاطئ والبحر، واللي كمان مفيهوش أي حواجز في البحر تحميك من السحب الخطر ده في وسط المية. أكتر من 15 ضحية سنويا بيتم غرقهم في الشاطئ ده بدون العثور عليهم تماما، عشان كده لو رحت هناك أنصحك إنك ما تبلش أكتر من صوابع رجليك. شاطئ جانسباي الموجود في جنوب أفريقيا من أكتر الشواطئ في العالم، بيمتاز بجمال المية والرملة، بل وإنه بيمتاز بكثافة زوار غير عادية من الأجانب أكتر من السكان المحليين. والسبب مش جمال الشاطئ أصلا، ولكن الشاطئ يعتبر عاصمة القروش البيضاء في العالم كله. وعلى قد كمية التحذيرات للزوار في البلد إنهم ما ينزلوش شاطئ جانسباي بسبب القروش البيضاء، إلا إن الناس اتجاهلت كل التحذيرات دي وبقى من أكتر الشواطئ زيارة في العالم بسبب كمية القروش اللي ممكن تشوفها، بل وإنه عاصمة لغواصين القروش من كل دولة في العالم، اللي بتديهم تجربة غير مسبوقة في مراقبة القروش البيضاء عن قرب. وطبعا مع اتخاذ كل الاحتياطات الأمان قبل النزول، زي نزولهم في قفص فولاذي مربوط كويس جدا عشان يحمي الغواصين من تطفل أسماك القرش. شاطئ الموت في ناميبيا في جنوب غرب أفريقيا بيمتاز بسمعة من اسمه مخيفة جدا. الكثير من السفن القديمة والجديدة غرقانة هناك بدون أي سبب معروف، ومنظر السفن لوحده يخليك تخاف تنزل المية، إلا أن ده كان سبب للكثير من زوار الشاطئ لمراقبة المنظر والنزول في المية. شاطئ سميرنا الجديد الموجود بفلوريدا مشهور بجو الدافئ والمناسب للمصيف ورياضة ركوب الأمواج وكمان هجمات سمك القرش. شاطئ سميرنا الجديد مصنف كأعلى شط في هجمات أسماك القرش في العالم كله، واللي بيخليه من أخطر الشواطئ لو قررت تنزل تعوم فيه. الشاطئ مليان أسماك قرش واللي ممكن تشوفهم من بره من غير ما تنزل، إلا وإن الناس الحمد لله اتعظت وابتدت تروح هناك لمجرد الاستمتاع بالجو الدافئ والشمس الجميلة. هجمات القرش تم اكتشافها في 1882، وتم تسجيل وقتها أكتر من 240 حالة هجوم للقرش، والرقم ده في ازدياد لحد النهاردة. وفي الحقيقة سنة 2008 تم تسجيل 24 حالة هجوم قرش في يوم واحد.
ولكن السبب ده ما منعش الناس ان هم يمارسوا هواياتهم المفضلة في التزلج او العوم في الشاطئ ده تماما. شاطئ جزيرة فريزر يعتبر من أجمل الشواطئ في استراليا، واللي يعتبر حاليا منطقة تراثية لمنظمة اليونسكو، والسبب لده راجع لكمية الشواطئ والغابات والبحيرات اللي بتحتوي على كمية كبيرة من الأسماك والنباتات النادرة، واللي معظمها قد يكون قاتل وخادع لو بس لمسته. الشاطئ يحتوي على كمية من القروش كبيرة جدا، والخطر مش بس في القروش ولكن بسبب الهجمات المستمرة من الكلاب الأسترالية، واللي ما يعرفهاش إن الكلاب دي شرسة جدا وبتهجم بشكل عشوائي على أي حد. ده غير أناديل البحر السامة الموجودة بكميات هائلة في البحر بجانب أسماك القرش، واللي الصراحة معرفش اللي يروح هناك ده بيروح يعمل ايه، وخصوصا عدم وجود رعاية طبية على الجزيرة تماما، واللي انصحك لو قررت تزورها ياريت ما تروحش أصلا. شاطئ الرمال السوداء في كلولا هاواي. سنة 2018 انفجار بركاني قضى على أكتر من 700 بيت وشرد الآلاف من الأسر. وعلى قد الكارثة الكبيرة دي إلا وكان ليها ميزة واحدة بس بسبب الحمم البركانية، وهي إنها ضافت مساحة أكتر من ميل كأرض جديدة، واللي ضافت كمان شاطئ بيمتاز بالرمال السوداء. قد يكون المنظر عجيب ونادر ولكن خطر جدا بسبب النشاط البركاني لحد دلوقتي، واللي بيخلي الحمم البركانية موجودة ونشطة في كل مكان قريب من البحر، واللي لو نزلت في البحر بترفع من درجة الحرارة ل 110 درجة. وعشان أخليك تتخيل الموضوع، المية بتغلي عند 100 درجة فقط، ما بالك ب 110. شواطئ الأمازون في جنوب أمريكا مليانة بالمخلوقات البحرية الأكثر وحشية في العالم. شواطئ الأمازون فيها نوع من أنواع السمك اسمه البيرانا، واللي بيتغذي على اللحوم ومنها لحوم البشر، واللي كتير منا شاف له أفلام مرعبة عن إزاي السمك ده بيهجم على الإنسان. ده غير تعابين الأناكوندا اللي بتبقى موجودة تحت المية، واللي معروف عنها إنها أضخم أنواع التعابين في العالم، واللي ممكن تتغذى على إنسان كامل عادي جدا. ده غير التعابين الكهربائية. ولو حبيت تتجنب الخطر ده كله وتقعد جنب الغابات على الشط، هتلاقي كمية من الحشرات السامة والتعابين والضفادع السامة بكل ألوانها وأحجامها. وصدقني اللي بحكيهولك ده هو بعض الكائنات الموجودة هناك، في كتير من المخلوقات المفترسة زي الفهود والنمور. شاطئ شوباتي في مومباي في الهند من أكتر الشواطئ الملوثة في العالم، ويمكن أكثرهم كمان، واللي غير ملائم للسباحة أو الغوص بسبب عدم اتباعه لأي قانون من قوانين حقوق الإنسان تماما. ومش بس تلوث المية الخطير على الإنسان، ولكن الرملة كمان مليانة بالكثير من الحشرات والطفيليات اللي بتكون كافية لمرض أي كائن حي لو داس عليها لفترات طويلة. والشاطئ والبحر ملوثين منذ 2011 لما غرقت سفينة محملة ب60 ألف طن من الفحم. لو الفيديو عجبك ما تنساش اللايك والشير، وقول لنا تحت في الكومنتات لو جالك الاختيار انك تنزل شاطئ من الشواطئ دي هتروح فين، واشترك معانا في القناة عشان تجيلك فيديوهاتنا دايما. سلام.